تعلمتش حاجة من عند ربي، ما تعلمتش، مش حاجة تعلمتها، حاجة من عند ربي راه. شنو هو الحالات، شنو تعالج انت بالضبط؟ شنو المرضى اللي تعالجها من؟ اللي عندهم الصرع، اللي ملبوسين، اللي عندهم التابعة، هذه تسمى ذا الكل يسمى ذا، هو النحي هو لهم سحر، عندهم مكتبات مردومة، الريه الكتاب المردوم. السحر يعني زاد تعالج السحر؟ هاي كيف انا مسار ردميلة الريه هو المردوم، لازم نتبعه. فما اللي يجوني من المانيا، فما اللي يجوني من فرنسا، فما اللي من ليبيا، من كل بلاصة، من كل بقعة. فما ناس باش تجي الليلة باش نحي لهم الأذى. هما يكلموك ويتصلوا بيك ويجيوك؟ اي. اعطيني حالة انت جاتك وصعيب عليك شوية وخرجت لاباس لهنا. شكون اللي جاك مريض لهنا وخرج لاباس؟ كلهم يخرجوا، كلهم يجوا لاباس؟ كل يخرجوا لاباس، يجوني تعبين في الاخر، يجوا حالهم يخوف، يخرجوا لاباس. هم يا اخي ثم سحر هو في تونس، ثم السحر موجود هو؟ حاجة قليلة مش برشا. الحاجة الصحيحة الكبيرة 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 نفرعوا فيها، هي كل الأذى، الكل لبس، كل أذى. يقول لك العين ثم العين موجودة، زادت تنحي العين. ثم العين تقتل. وتنجم تنحاها انت العين؟ اي. والتابعة؟ نحيه الجان، نحيه، نحكم فيه. ثم الجان وتحكم في الجان؟ اي نحكم فيه. اي. اللي يلبس، اللي نلقاه لابس هاك العبد هذاك اللي ضربه الاول نحكي معاه ونتبع علاش ضربه. مما نقول علاش ضرب. مما انا تو نحكي معاك يعني موضوع راهو الجن حاضر معنا تو، موجود معنا. ونعرف عليه تو. ما وقت اللي الانسان ندخل نشوف له، نحطه على الكرسي، نعدو عليه، نعرف شنو اللي عنده. الجنون ثم الجن مسلم وجن مش مسلم ولا كيف كيف؟ مش مسلمين، كلهم يهود، الكل يهود. هم يراو كي تذكر الجن قال يجي بحذاك، صحيح؟ تو نحن كي نحكيو عليه يبدا موجود. ما يجيش بحذايا، ما يدورش بي، دار هذه ما يدورش به. وكي تحكي معاه الجن كيفاش يلبس الشخص، كيفاش يكون معاه؟ كي ظل الشخص شكون نحط نعدي عليه نلقاه ملبوس، نجيب اللي ضرب الاول، اللي ضربه الاول هو نحطه. ما فهمتش كيفاش ملبوس؟ نحكي معاه لابسه الجين. يبدا يحكي بفمه يعني، يبدا يحكي. ضربه على الدم، ضربه على الغرم، ضربه يدوش، نادى بيه طول، يقول لك تلاقينا صدفة. تنحيه. اي خرج. والسحر؟ السحر اللي نلقاه هناك نبعثه للوقاعه ونعطيه قداش من نهار. شنو الوقاعه تنحي السحر زاده؟ هي تنحي اللي ماكله الانسان، ثم ناس ماكلاتها مساكين، ونعرف سحر جان ولا انس، مش هكاك ماكلينك برا الوقاعه. ليه؟ شكون جاك واحد مسحور لهنا ونحيت له السحر؟ كيفاش كان السحر؟ احكي لي على السحر نتاع واحد جاك ونحيت له السحر. جاني بعثت الوقاعه، قلت له انت ماكل برا الوقاعه، مشي لي 5 أيام مرات، مشى 5 أيام الوقاعه وجاني لاباس عليه. توا برشا. وانت كي تخزر للشخص تعرفه مسحور ولا مش مسحور؟ اي نعرف. انا نحكي معاك تويك انا مسحور ولا؟ ادخل للكرسي تو نقول لك. ادخل نعدي عليك نقول لك. وتعرف؟ اي نعرف. اي. واللي يجيك لهنا يخرج لاباس يعني. قدرة الله. شنو الحاجات الاخرى اللي تعالجها انت؟ العذر، تعالج على العذر؟ اي. نجم تعطينا نتاع الدواء ولا ما تحبش؟ لا يبقى بينك. العذر بيدي، نداوي بيدي. بيدي. بحتى بشيء. مرة واحدة ولا برشا مرات؟ لا برشا، ما تحبش تعرف 4 أيام 5 أيام نايا والمرض. ويخرج لاباس؟ لما يرتاح بس نسيبه. والصفرة؟ الصفرة نشري الدواء ونقده ونعطيه المولاي يداوي روحه. الدواء اللي تعمله أنت نجم يعمله وحده ولا لازم أنت تعمله؟ نعمله بروحي. ناي نشري وناي نعمل، هذا دواء الصفرة. واللي عنده ظفر في الساقين، انا نحكي لك هذوما على خاطر العباد اللي سالتهم تو باقيين يستناو فيك، ثم شكون عنده ظفر في ساقيه جاي لك، كيفاش ظفر في ساقيه ما نداويش، يعمل ياجور يسخنها بالكدا بالكدا على الغاز ويبل شوليقه يحطها فوق منها ويحط عليها قدمه، يداوم بها كاك 3 4 أيام يذوب الظفر. والتابعه؟ التابعة النحاة هنا وحدك زاد؟ اي النحاة. خاطر تعرف الشخص عنده التابعة ولا لا؟ خاطر التابعة مجان هي. زاد التابعة. جانيه. باهي. امي، ثم ناس يقول لك جلب الرزق، جلب الحبيب، جلب هذا، انت تنجم تعمل جلب الرزق لا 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 خويا لطف، نعملهاش التحرميات، ما نخدمهاش. لا معناها باهي. وكي يجيك واحدة تحب تسحر شكون، انت تقولها ولا لا؟ مسحتها. انت تداوي اكا هو. نداوي، تجيني واحد تقول لك لما ضاي مسحت هذه، لا ما ضربتهاش. باهي. كي تجيك واحدة تقول لك راني انا متعاركه انا وراجلي، وراجلي نحسه متقلق عليا برشا ويحب يطلقني ويحب يبعد عليا، تقول لك نحب نعمل له حاجة باش نرجعوا لاباس. لا لا لا. باهي. وكي واحدة تجيك تقول لك راني متعاركه انا وراجلي ومانيش فاهم علاش متعاركين، تنجم تعرف السبب؟ نقول لها تجي انت وراجلك نشوف شنو السبب اللي خلاكم في المشاكل هذه. اي ثم تجي هي وراجلها ونعرف السبب شنو، اما باش الحكايات هذه. وثم بنات تقول لك انا نتخطب وما نعرسش تنجم؟ تم اللي تتخطب توصل حتى للعرس، تحضر روحها وما يصيرش، تجيني نلقاها عندها تابعه ولا نلقى عندها اللبس. باهي. ثم شكون زاد يبدا عنده حانوت نتاع رزق، يقول لك انا نبيع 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 وبعد سبحان الله ما عادش نجم نبيع وباش نفلس، تنجم تعالجوا زاده؟ يجي نشوف، نقول له جيب شوية تراب نشوف له، لا ندرى الحانوت لاباس، لا ندرى الحانوت مسكونة، لا ندرى ثم سحر فيه، لا ندرى حاجة ربانية، ربانية حاجة من ربي من ربي. وتوا قداش عندك تعالج في العلاج هذايا توا؟ عندي برشا. عندك برشا. باهي. ثمش واحد يجيك نهار عنده مشكل في صحته تقول له برا للطبيب، تنصحه بالطبيب؟ ثم اللي نقول له تو. تمشي تو. للطبيب. نمشي للطبيب اي. باهي، يجيك واحد، خاطر ثم امراض بصراحة انا نحكي معاك بكل صدق، يعني ثم امراض لازم طبيب، معناها انت كي تحكي في حاجة بقى اميمه، راهو نحن العلم تطور والثقافة تطور وتونس راهي معروفة في المجال الطبي، يعني كي تداوي انت حاجات راهو الطبيب يداويهم خير يعني. طبيب عن كل حاجة في بلاصتها. تو طبيب هو طبيب عنده حسابه، طبيب عنده حساب، راهو مش لعبه طبيب، لكن كل حاجة مش كيما طبيب، مش كيما انسان ينحي الجان وينحي الحكاية هذيا. باهي. ثم سؤال اخر، تتوقع شنو باش يصير؟ انت تعرف للشخص شنو باش يصير له في المستقبل ولا لا؟ لا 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 لا، الا حاجة هكايا، حاجة واحدة كي تواتي نحيلها اللبس ونحيلها كل شيء ترجع لي، ترجع على المكتوب، الاغلبية مساكين على المكتوب. كي ترجع تقول لي راهو ثم واحد هكا وهكا، نقول لها لا ردي بالك من راهو مش كاتب لك. معناها كي تبدا واحدة مش معرسه وتجيك تحب تعرس تعاونها انت وكي تقول لي لا، تجي تقول لي راهو ثم شكون كلمني، كان لقيت انسان باهي وذيك نيته وهذاك هو مكتوبها، نقول لها ردي بالك راهو مكتوبك، نلقاه ماهوش مكتوبها نقول لها ردي بالك. وكيفاش تعرف هذا؟ ولا حاجات هذوما ما تحبش تحكيها؟ ليه، حاجة من عند ربي ربانية. امي، الحاجة هذه راهو مش اي شخص ينجم يعالج ومش اي شخص ينجم يحكي هيك، تحسك واثقة من روحك اللي تحكي فيه. واثقة من روحي، واثقة واثقة من روحي. وقتاش اكتشفت انت تنجم تعالج وتعمل هذا من كل؟ وقتاش اكتشفت روحك؟ ما اكتشفت حاجة هكا الهام يجيني، حاجة تجي تزيد تداوي عليك الحاجة هذيك. امي، انا نحاول نصدق اللي تحكي فيه، لكن ثم برشا عباد باش يتفرجوا فينا اليوم، ثم اللي باش يصدق ثم اللي مش يصدق، انت تحب تجاوبهم اليوم؟ ما يحبش يصدق هو حر، ما نجاوبه حتى بشيء، ربي يهديه. شو انا امي اليوم مش نبقى نأنب في ضميري كان انت تعالج بالرسمي وانا ما نعديش الفيديو، نحس ثم ناس مش تتظلم، مساكن مرضى بالصفرة ومرضى بالظفر ومرضى بكذا، ومش يأنبني ضميري العباد هذوكم لازمهم يعالجوا، وكما نجم انا نقول لا انت ما تعالجش والعباد تخسر في فلوسها، والعباد تخسر في فلوسها وانا نساعد على حاجة ما مش معقولة، يعني انا مش نبقى ضميري تو مأنبني باش نعدي الفيديو ولا ما نعديهوش. الفلوس والانسان ما يرتاحش، نطلبها بين يدين ربي اذا ما رجعلاش فلوسها. باهي، انا راهو امي باش نحكي معاك في الموضوع هذا، انا راني صحيح باهي نعدي لك الفيديو نتاعك، اما راني انا ان شاء الله قدام ربي نعرف اللي انت مقتنعة باللي تعمل فيه. يا رب، الحمد لله الحمد لله، معايا ناس، معايا ولية، معايا صناديد. ها. معناها احنا اليوم باش نحاولوا نعديوه الفيديو، باش نحاولوا نعديو الفيديو، بقى احنا فيش نحاولوا نعديو الفيديو باش ننقذوا ثم ناس مرضى نحبوا ننقذوهم لا اكثر ولا اقل. يعني انا بالنسبة لي انا خليني ما نحكيش على السحر وما نحكيش على الشعوذة وما نحكيش على العين وما نحكيش على الحسد وما نحكيش على التابع، لا. العباد اللي يتفرجوا فينا، الحاجة قدامنا هذه راهي تحب تعالج على العذر، تعالج على الصفرة، تعالج على الظفر، تعالج على السخانه، تعالج على حاجات كيما هذا. خلينا هذوما بالنسبة لي انا يمكن الطبيب ما ينجمش يعالجهم ولا الطبيب ما يعرفهمش ولا. التهابات تجي في المفاصل، صحيح نداويه. ثم مرض اخر كي نقدر باش نداويه، ما نداويش هكاك طول نقول له راح لك هو ونكذب عليه. نقدر نداويه نقول له يجي. وكي ما تقدرش تبعثه للطبيب؟ ما نقدرش نقول له لا، نمشي للطبيب. امي. عند الطبيب. امي، لكن نشوفوا برشا في تونس توا ما عدناش نصدقوا الحقيقه، برشا عباد يقول لك انا نعالج وانا نحي التابعة واحنا سر. واحد جاي يبكي ما بساقيه ويبكي، جاء يبكي، قال لي بعت كرهبتي، قال لي 10 ملايين شفت بها في تونس، قال لي ما خليتش واحد وما مشيتلاش، واللي مشي لاش يقول لي عندك سحر. امي، راهو انا نحكي معاك، راهو ثم برشا دجاله وبرشا متحايلين موجودين في تونس الحق. يعني اليوم انت باش تحاول انك تقنع الواحد اللي انت راك صادقة في كلامك، ثم برشا في تونس متحايلين في الميدان هذا ولا؟ دخلنيش في المداخل، كل حد بيعرف، كل حد وضميره. انت تعرف المتحايلين وتعرف مش متحايلين ولا تحكي على روحك كهو؟ نحكي على روحي كهو، ما يهمنيش فيه. راهو برشا ناس توا باش ينقدوك. ما يهمنيش فيهم. باش ينقدوك ومش ينقدوا كلامك. اللي يحب ياكل النار خليه ياكل. انا ما الحكاية هذه ما ندورش بها ولدي. انت مقتنعة اللي انت تعالج العباد؟ نعالج العباد بإذن الله، بإذن ربي سبحانه، انا ما عندي شيء. Bon، نحن نزيدوا نفسروا خاطر امي انت تعالج في العباد على خاطر الفلوس مش على خاطر حاجة اخرى، ولا انت ما تطلبش الفلوس؟ لا، نخدم ناخذ حقي. اللي كتب من ربي ولا تطلب من ناخذ حقي اللي مطلوب. اللي تطلبه يعطوه. اي، عندي حق. السوم غالي ولا رخيص؟ بالنسبة لل jeûne، تنحي ال jeûne. ما تعطينيش، ما تذكرليش ال montant، اما معناها الاسوام معقولة يعني. اي. اي، انا كي نشوف دارك ونشوف وضعيتك الاجتماعية يعني ماكش تاخذ في برشا فلوس، يعني اسعار معناها خاطر كان جيت تاخذ في برشا فلوس راني نشوف فيك برشا عرافين ودجالين عندهم المليارات. لا لا لا، عندي حاجات اللي ناخذ عليها في ال jeûne، ناخذ عليه ال jeûne برك ناخذ عليه، والبقية كنداوي بيدياتي اللي كتب من ربي. كذب ليه كان الحقيقه، خاطر ربي سبحانه وصانا على الحق. انت قلت لي انا بنت منين اصلك انت وكيفاش جات؟ علي بن عون. بنت الولي الصالح سيدي علي بن عون. اي، نحن من ولادها اصل، تقعد قعدت لنا من واحد لواحد. وانت ورثتها لبنتك توا ولا ولدك ولا العلاج هذا ولا مازلت ما تعرفش؟ ما نعرفش، تعرفش عليها عند من تجي، ما تقولش شي ورثها ولده ولا بنته ولا لا، تعرفش عليها الوراثة اللي من تطيح. انت وقتاش اكتشفت روحك؟ والله اكتشفت روحي، قلت لك نصلي كهو. انت تصلي اكتشفت روحك اللي انت تنجم وعائلتك مشاو معاك في الموضوع ولا عارضوك؟ مرة الأولى صارت عارضوني، مرة الأولى عارضوا بصراحة. اقتنعوا اللي انت تعالج في العباد؟ علاش اقتنعوا عاد كي وليت نداوي فيهم هما اقتنعوا. توا اللي باش يتفرج فينا ويحب يجي يعالج عندك اليوم. ولدي ما حكاش هو يصنف عند العذر، ما اقتنعك كي داويت. اللي يحب يجي يزورك ويعالج عندك وين ينجم يلقاك وكيفاش ينجم يتصل بيك؟ تونس، حي الزهور الثالث، pharmacie دنوية. الحكاية كلها اللي أخلط قدام pharmacie يطلبني. حي الزهور، pharmacie دنوية، يوصل غادي يكلمك ولا يسأل عليك يوصلوه للدار. يكلمني يجي للدار.